السلام عليكم في مطبخ منال للطبخ والحلويات. إذا حبيتوا يوصلكم الوصفات ما عليكم إلا الاشتراك بالقناة. سلام سلام، ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير. راح نشارك معكم وصفة رائعة كامل يحبوها شهاوها، قالوا لي اخدميها لنا، وهي الطاكوس المنزلي. طاكوس احسن من تاع المحلات، حضريه في مدة قصيرة جدا. تبعي معايا الوصفة لله. نحضر عجينة طاكوس او تورتيلا كما راكم تشوفوا. هاي العجينة راني نكسر فيها بالحلال، لازم ترقيها مليح مليح. شوفي بهذه الطريقة راني درتها طيب. شوفوا جيتو تجي خفيفة هايلة، شوفوا ما تخسرش وتجي طرية بزاف. راني هنا نحضر في العجينة تاع الطاكوس. ما كملت العجينة تاعي طيبتها، راكم تشوفوا. دوك نروح نعمرها. عندي كريمة الجبن او بيشاميل، عندي السردة ثاني خادمتها، سردة تاع الدجاج راني خادمتها وقليتها ومسيتها، قليت البطاطا مقلية فريت. راني نعمر في الطاكوس تاعي، عمرية كيما تبغي هكذا. الحشو تعمر الطاكوس على حساب الذوق تاعك يا حبيبتي هكذا. قلت لك يجي بنين، اخطيكم تاع المحلات، راه الصيف والتسمم. اخدمي لولادك ولا راجلك ولا في الدار طاكوس في المنزل صحي خام تاع المحلات. قلت لك يجي بنين، يجي فيه ذاك الذوق هايل. كيما راكي تشوفي حبيبتي عمرية، درتو قلت لك كريمة الجبن ومن بعد صدر الدجاج مقلي mariné ومقلي قليته، ومن بعد فريت، ومن بعد زدت فوقها الجبن كريمة الجبن او بيشاميل كيما تبغي. وهنا الطاكوس تاعنا راني نوجد فيه، وراه الطاكوس تاعي كيما راكم تشوفوا راه واجد. شوفوا قلت لك جا ولا اروع، جا هايل بني بزاف بزاف. سيي في الدار. نروح نقطع معكم وحده شوفوها كيف جات. جا خفيف بنين بزاف بزاف. شوفي الطاكوس تاعنا راه جاهز. ما تنساوش حباباتي اشتراك في القناة، خلوا لي تعليقات، بارطاجوا القناة مع احبابكم مع صحاباتكم. باي في وصفه اخرى ان شاء الله. تهلاو في روحتكم.